اول شيء ما عاد تسمعي كلمته. وما عاد بتنزلي على السوق، لا بتجيبي خضرة ولا فواكه ولا شيء، وكوني عفشه عفشه كثير، يعني كل شيء بالبيت خربي، بتتركي الجلي، بتتركي الارض وسخة، اعملي كل شيء مو منيح بالبيت. واذا سالك ليش ما بدك تقومي تشتغلي، قولي له هيك انا حره، هيك جاي على بالي. ساعتها بتحطيه تحت الامر الواقع وبيقوم هو بيشتغل كل شغل البيت وبينظف وانت ما بتمسكي شيء. تا لازم روح، بدي بلش بالخطة، بدي نفذها خطوة خطوة. انا وياها ناطرين نسمع النتائج. ها؟ ايه ايه بسرعة. ماشي، والفرس من الفارس. لك اهلين، تفضلي تفضلي. حبيبي، ليش شنطة السفر؟ خير خير؟ جاي نام عندك اليوم. يو ليش؟ جوزك مسافر ولا شيء؟ لا تقبريني، ما سافر جوزي، بس عملت مثل ما قلتي لي، قام الفرس رفس الفارس، طلقني يعني.